खिदमत के साथ दुरूद पाक करें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن
شانئك هو الأبتر. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. صدق الله العلي العظيم. قصيدہ ابو بکر شریف کے صرف 2 اشعار پڑھ کے جا چاہوں گا.